أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ربنا وإليك المصير. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك يوم السلام. وحينا ربنا بالسلام وهدي الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا يا ربنا يا مأمور. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده قريبا قائما أبدا الحمد لله.